ومجموعة اخرى من المحامين، يعني هذول محامين متطوعين ومحامين des indépendants، يعني مستقلين، وهم المتكفلين بالقضية يعني نتاع موقوفي تاجروين وجريسه. يعني هذه جريمة دولة اللي صارت في تاجروين وجريسه، وهذه جريمة دولة اخرى. والله يشرفنا ان نكونوا بحذاكم، وانا déjà حتى في التدخلات واحد وكل شيء، اذا كان ثم حاجة ربحتها الكاف هي المراة والمراة في الكاف. المسيرة 70% نساء، الاتصالات معنا حتى في القضية نتاع تاجروين معناتها وغيره. ان شاء الله ربي يوفقكم و merci bien، مشكورين انتم. déjà ثم تحية زاد نحب نوصلها لكم من جماعة التطاوين، يتصلوا بينا جماعة التطاوين يقولوا لنا وصلوا يعني لجماعة الكاف نهار 11 ان شاء الله ثم زوز معامل في المنطقة الصناعية نتاع القيروان، لانه المشكلة اللي قاعدين ندافعوا عليها هنا ماهيش مشكلتكم بركة، قاعدين ندافعوا على مشكلة بلاد كاملة، وقاعدين ندافعوا déjà على قوانين واجراءات استعماريه ورثوها لنا العباد هذاما، وقوانين تحب تحط اللي يخدم تحت الصباط. يجيك من المانيا ومن فرنسا ياخذ عرقك، لا CNSS لا تغطيه، تضرب الماكينة تمشي تروح، وكي تجي تتكلم يعطي الفلوس للحاكم باش يضربك، ومن بعد يعيط لك مجدولين الشارني باش تجي تضحك عليك. ومن بعد الفازة القوية والحلوه فيكم انكم واعيين، وكنا ننتظروا البارح، كنا ننتظروا احنا معنا صديقه déjà كل يوم نتصلوا بها، comment s'appelle اسمها، وسي وليد اتصلنا به. من هنا من معمل الكابل. اي. معنا كل يوم. عندكم هنا في حل قوي ياسر اكتشفناه، مهران. مهران ليه مهران؟ بصراحة ايش نقول لك، احنا ما كناش نعرفوه، اما تفاجئنا لانه لا مهران ما يكون حد شيء بلاش انتوما، راه ما يكون حد شيء بلاش انتوما مهران، ومشكورين جدا وربي وشرفنا ما كنا بيناتكم. اذا كان تحبوا تعملوا قضايا، اذا كان تحبوا تعملوا قضايا، اذا كان تستحقوا يعني خبراء يعني في القانون الاداري هذايا، اذا كان تحبوا تستحقوا خبراء في الحسابات، اذا كان تحبوا تعملوا قضايا تسترجعوا فيها، تعملوا تقييم للشهريات les salaires، معناتها تعملوا تقييم للشهريات القانونية اللي ممكن تاخذوها، اللي عنده 10 سنين و15 سنة يخدم 600 دينار، تطلبوا تعيين خبراء باش يقيم لكم، لانه شهرية نتاع 600 دينار مثلا الخبراء ياكدوا انه انتم الشهرية العادية وطاقة الانتاج نتاعكم ممكن تكون 1400 دينار، وتطالبوا التعويضات، وتطالبوا بالتعويضات وما يخرج حتى شيء من هنا. وثم حاجة، راهو ثم اليوم شكون جاكم من سيدي بوزيد، ثم شكون جا من القصرين اليوم، معناتها توا les preuves que انا المرة اللي فاتت كتبت statut هاني نشم في ريحتها من الكاف المرة هذه مش من سيدي بوزيد، ومشكورين جدا والله يشرفنا انه احنا بحذاكم والله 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 العظيم. وين شو اسمه؟ بسمة وين؟ شنو؟ أميرة وين؟ فينا ديما.